مشان انه هيك يريح ضميري، بس مشان ما ضلني عم فكر انه بكفوا ولا ما بكفوا، بكفوا ولا لا. لا رح تمشي غريبة، ليش بدي اروح بالسير؟ انا شنطة ما اخذت معي شنطة. نشوف. بسم الله بسم الله بسم الله، هيك مشان البركة تزيد فيهم. بسم الله. انا بس بدي كاسة، تمام؟ ممتاز ممتاز والله، يعني يا الله، يعني طلعوا كاسة بالضبط. يعني شوفوا شوفوا، شايفين؟ أنا بدي كاسة وهي طلعت كاسة بالضبط، صار عنا كاسة جزء من، فإن شاء الله إن شاء الله حنسويها. بس لا خلي سوسو أول شي تعب بقناة لأني كثير جوعانة. عرفني إني أنا ما بحب البازيلا كثير بقلب الرز، فما بتكتر قلب الرز كثير. شوفوا شو رح سوي أنا هلا. اسكب هيك. يعني أنا بحب يعني أتحكم بالكمية اللي أنا بحبها. وبعدين بجيب مثلا هيك اللحمة البازيلا، يعني هيك شوي شيء انه على الوش. واللبن ما بحب اخذ. هون عنا اللبن الخيار. ما بتحبي لبن؟ ما بتحبه مني هذا، عم دوم ادوق ابيض ملح، بس والله شكلها خرافية. بسم الله. من زمان ما اكلت رز بازيلا. واو، شوفوا ميشا ناعمة جنن. بس بضيف شوية ملح على اللبن كمان. يعني أنا بحب الملح مو بإيدي. ده لبن وخيار وثوم، وكله ثوم وانسوا الليمون، تمام؟ لا ما في موم، سنة 2025 ما في موم، اوكي؟ تمام؟ ناكل نطلع نفوت ننبسط نفرح ننجز. ملح؟ خذوا ملح. اوكي ما في داعي انه نطير. طيب بحب مع الفستق كتير، ما بعرف معلش شوي نحن عم نتحرك، بس كتير مدموجين بالاكله وما حدا فاضي يحكي لانه الكل عم ياكل ومستمتع. بس شوفوا حدا بالاكل على السفره قاعد وما عم يحكي معناتها هو كتير مندمج بالاكل، تمام؟ بازيلا طيبة، أنا ما بحبها كثير، يعني هيك شيء إنه والله كثير كثير طيبة. بحس فجأة إنه ما بدي أشبع، ضلني عم باكل ما بدي أشبع، يعني بكون الأكل حاببته كثير.
اعمل الحلا وركزوا كثير معي، لانه عن جد هي اكثر يعني حلا انا بعمله وبتسالوني عنه، مشان هيك ركزوا معي لانه هي على فكره كثير سهله. هلا اول شيء انا صفيت البسكوت الساده بالجار، تمام؟ لانه احنا بعد مش بدنا البسكوت اول شيء يكون مصفى جاهز، عشان بس نخلص دغري نبلش نحطها بقلب الدجاج. قلب الدجاج لا مو الدجاج، بقلب الزر، تمام؟ مو الدجاج. نوزعه على الجار، تمام؟ هذا البسكوت سادة، طبعا ما في حدا ما بيعرفه. شايفين هون حطيت اول طبقة من البسكوت، خلص بخلي الجاف والبسكوت على جنب، لانه نحن بدنا نرجع كمان نستخدم البسكوت. بعدين نجيب كاسة السميد اللي نحن ما عندنا غيرها، تمام؟ هي نحن اصلا بنحتاج كاسة سميد. جوز الهند يا جماعة، جوز الهند، أنا ما بعرف شو اللي عم بيصير معي اليوم، بس يمكن دخت بعد الأكل. أنا قلت سميد ولا جوز هند؟ جوز الهند، أوكي. هذا شو؟ جوز هند. بنجيب كاسة من جوز الهند، بنحطها بقلب الطنجرة. ميمي وين تخلي هي؟ عندك؟ ايه امسكيها. يعني شوي هون هون. وبنجيب كمان السكر. لكن انا برأيي اللي ما بحب الحلا الزايد، انه بحبه يكون دلعه، ما تحطوا اكثر من نص كاسه لهي الكميه اللي انا عم بعملها، يعني نص كاسه بزياده. اذا بتحطوا كاسه كامله على الكميه يلي انا عم بعملها بتطلع كثيره. هلا بنحط النشا، نضيف معلقة، معلقتين، 3، 4، 5. هلا شو ضفنا هون؟ ضفنا كاسة جوز الهند، نص كاسة سكر، و5 معالق نشا. وعندنا هون آخر شيء بنضيف الحليب. هلا عادي أنا بس فجأة طلع عندي قليل الدسم، هو كامل الدسم أو قليل الدسم ما في مشكلة، المهم ضيفوا لتر حليب. بعد ما نضيف اللتر الحليب، طبعا الحليب ما بعرف بطل ينزل، بنحرك على البارد جوز الهند والسكر والنشا والحليب، بنحركهم على البارد. هلا بناخذ هي الخلطة مثل ما هي لوين على الغاز على نار هادية،
وهدول بنضيفهم بالنهاية، بعدين فرجيكم القشطة والفانيلا. نضلنا بنحرك ليجمد عنا، تمام؟ يعني يصير جامد، يعني مو كتير جامد. هلا بفرجيكم ولا كتير رخيص، يعني ما بنتركه على الغاز وبنروح، لا بنضلنا عم نحرك لنخلص. بس هي على فكرة يعني اسهل من هيك ما في. هي عملت لكم اياها وعم بشرح لكم بضل شاطرة. سوسو شو مكونات حلا جوز الهند؟ كثير سهل. كثير انبسطت انه الجوز الهند طلع كاسة، انه احنا حرفيا للتر واحد، يعني كل لتر حليب بنحتاج كاسة من جوز الهند. على فكرة اللتر يعني بيطلع جات اللي انا يعني يعتبر انه خرج صاير اليوم، يعتبر لا كتير كبير ولا صغير، وسط يعني. لحد الآن ما صار شيء، تمام؟ ما سمعت. شايفين كيف بلش الجوز الهند والحليب والنشا والسكر يجمد بهي الطريقة. هلا بس يجمد يصير عنا هيك بنضيف القشطة، يعني بس اخر شيء على النار مثل ما هي نضيف القشطة، ونضيف كمان معلقة من الفانيلا، شوي كمان فانيلا طيبة، ونحركها اخر تحريكة هيك مع القشطة والفانيلا، وخلص نطفي تحتها. شايفين هي السماكة اللي احنا بدنا اياها، هيك نطفي تحتها، لانه احنا كان بدنا بس ندمج شوي القشطة والفانيلا وهي سخنة. لانه اذا بنحطها من الاول القشطة معها فبتضيع طعمة القشطة. الخلطة الخرافية، خلطة الحلا يعني عنا صارت جاهزة. بنرجع بنجيب الجات، وبنحط فوق البسكوت. فيكم تقولوا هاي أول طبقة من البسكوت، يعني في أسهل من هيك حلا كتير طيب. هلا بما إنه بدي أعمل 3 طبقات من البسكوت ما رح كفي،
كثير مشان يكفي لثلاث طبقات. ما رح كتر كتير بأول طبقة. هناخدها هيك وهيك. نرجع بنجيب البسكوت كمان نعمل الطبقة الثانية من البسكوت. عادي حتى لو حطيت من هذا البسكوت 3 طبقات، لأن هذا البسكوت ما فيه حلا، كتير طيب. هلا بعد ما حطينا الطبق الثاني من البسكوت نرجع بنحط شوية صغيرة، ما رح كتر لأن هدول الأخرانيات بدي خليهم للوش. بصراحة هذا الحلا كلياتنا حبينا. عارف شو؟ بس هيك هون صار عنا حبتين. برجع احط بس شوية صغيرة هون مشان يكون شوي في مسافة مثل الطبقات اللي رح نعملها. هلا حنسوي الطبقة الأخيرة. المفروض من هون بس أنا ما عم لاقي مكان هون هيك. حطينا أكتر بسكوت تمام هيك. بالنسبة لهون للأطراف هنسوي هيك. يعني هذول اخر شيء كلياتهم بنحطهم هون. حسيت هالمرة حتطلع خرافية بما اني عملتها ب3 طبقات. هلا عنا شو بدنا نسوي؟ بما انه ما ضل جوز هند، لانه اخر مره لما سويتها امرت جوز الهند على الغاز وضفت على الوش جوز الهند، بس اليوم ما زال عنا جوز هند. فانا عم فكر، شو فكرت انا؟ اني شايفين هذا البسكوت نفسه اللي ضفته
اني نعمه كتير كتير واحط على الوش. بعدين فكرت انه لا، الناعم واحطه على الوش فبحس انه بصير تو ماتش يعني البسكوت، فقررت احط فستق حلبي على الوش. تطلع كتير طيبة. هلا انا حاسة هالمرة حرفيا حتطلع خرافية. لانه ضفت لها بسكوت اكثر، ورح نحط لها فستق حلبي على الوش. وكلاتنا بنعرف نتفق الفستق الحلبي بحسه طيب مع كل شيء. يعني انتو حرين شو بتحبوا تحطوه له على الوش. انا بالنسبه الي جود من الموجود، عندي فستق حلبي فرح ضيف له فستق حلبي. يا سلام يا سلام، يعني لقينا بديل عن السميد. انا بروح بيجي بقول سميد، جوز هند، جوز هند مو سميد. شوفوا لي هذا جات الحلا الخرافي. طبعا بدنا نستنى عليه ليبرد، يعني اقل شيء ساعتين. وانتم كمان اذا حابين تجربوها وتذوقوها حاولوا تسووها بكير، لانه مو طيبه تاكلوها وهي سخنه، كثير ضروري تكون بارده، لانه هذا الحلبة يعني اللي ما بيحب الفستق الحلبي، وطبعا بحس انه ما في حدا ما بيحب الفستق الحلبي، فيكم اخر خطوه هي يعني انه التزيينه اللي على الوش تحطوا عليها جوز هند. تحطوا الجوز الهند بالمقلايه من دون اي شيء، بس بالمقلايه وبتحطوا وبتشغلوا تحتها وبتبلشوا تقلوا ليصير الجوز الهند لونه اشقر. وعلى فكره ما تفكروا قدامكم بتطلع كثير طيبه هيك، خصوصي هيك مقمره وشقره. فبتحطوها على الوش مثل ما انا عملتها اول مره. بما انه انا ما عندي جوز الهند، وغير هيك حتى لو عندي فهيك بيكون نحن غيرنا بنذوقها كمان مع الاكسترا بسكوت والفستق الحلبي. كان بدي احط كمان هذا بسموه ما بعرف، خلص المره الجايه هذا بسموه لوز، ايه يمكن هذا نحن بنحطه كمان مع المحلايه. كان بدي احط هذا بدال الفستق الحلبي، بس قلت لا، بما اني انا بفضل الفستق الحلبي اكثر من هذا بصراحه، بس بانه هذا بنحط مع الحلبي ففيكم كمان مثلا حتى ممكن تحطوا تبشروا شوكولاته، تحطوا شوكولاته فوق عادي، يعني هي بتكون هيك تنكيها فيكم تقولوا على الوش. اما الطعم الخرافي هو بيكون اساسه البسكوت وتتبيله جوز الهند مع القشطه والفانيلا والحليب والنشا والسكر. لو سمحتوا انا اليوم هي عملتها خصوصي كرمال يلي سالني اسراء بليز كيف الطريقه، حبيت اشرح لكم اياها. يلي بيسالني هلا كيف الطريقه يا ولا، انا عن جد حبيت، يعني مو حبيت قصدي سويتها من قلبي هالمره كثير، انه عشان حتى انتوا هيك تفوت بعقلكم ما تنسوها. هي كثير سهله. اكثر حدا بشحيني عنه، اكثر حدا بشوفه نايم بنعس فجاه بصير بدي نام. يعني شو اسوي هلا انا مثلا؟ قومي ما فيك نام. يا الله كمان قال شو يعني بتتمطمط. متضايقه من الشمس، حطيتي ايدك على عيونك. هي القلبة عنا هون بتحسوا انه الدنيا حتمطر والعالم عم تسبح عادي، بس الجو ما شاء الله اليوم خرافي. بس حرفيا عندي احساس بدها تنزل المطر، هو ان شاء الله يعني. بس شوف الشجر هيك والخلاص والغيم هيك بدها تمطر اليوم، بدها تمطر يا جماعه.
الله احلى جو والله. بس يعني ما خرج سباحة ابدا، بس عادي عادي كل شي بيصير.